نفس المشاكل نعاودوها، غنمشي عاوتاني غندخل غنلقى شي واحد عاوتاني مبزله. لا حول ولا قوة إلا بالله. غيقول لي أنا عاوتاني دخلت ما كنتش عوان قيصر وقصة. Donc, dispositif de maintien permettent de maintenir le film plastique enveloppant le pack pour effectuer la soudure et coupure du film plastique. Donc, هذا هو dispositif de maintien اللي هو الفيران de maintien. ندوزو للديسبوزيتيف الرابع اللي هو الميكانيزم سودير كوبور. دونك هذا الميكانيزم سودير كوبور هو عباره عن فيران كما تشوفوا هنا، فيران سودير كوبور في الفيغور ا في دوك ريسورس 2. دونك شنو قال لك سي اون الكترود شوفونت. عندنا واحد الكترود شوفونت فاش فرناس ديال التيج. دونك نحاول انايا نمثلو باللون احمر. عندنا واحد دونك دورت عليه باللون احمر. دونك تماك عندنا الكترود شوفونت انيمي دان موفمون دو ترانسلاسيون فيرتيكال. دونك بان هاد الفيران تيدير لنا واحد موفمون دو ترانسلاسيون حركه مستقيميه اللي هي افقيه عموديه فيرتيكال باغ ان فيران بنوماتيك. انتبهوا مزيان دابا انت تسمع انت هنايا فيران بنوماتيك، عارف بان راه تنخدموا على الانرجي بنوماتيك. ملي تسمع موتور اسانكرون اللي هو ام 2 ولا ام 3 ولا ام 1، عارف بان راه عندنا موتور تيخدم بالانرجي الكتريك. باش انت ملي تبقى تجاوب على هادشي ديال الانرجي ما تبقاش تقول راه عندي غير انرجي الكتريك، اتونسيون عندك حتى الانرجي بنوماتيك. دونك هنايا قال لك هنا الميكانيزم دو سودور اي كوبور ان الكترود شوفونت انيمي دان موفمون دو ترانسلاسيون فيرتيكال par un vérin pneumatique, assurer la soudure et la coupure du film plastique dans le but d'envelopper, dans le but de l'enveloppe le pack de produits et de reconstituer le rideau à nouveau. نعاودوا نسوديو هذاك الريدو، حيت في الفيغور لاحظوا معايا في الفيغور ديال الفيغور سي شنو درنا السودور ديال الباك اللي انفلوبيناه في هذاك الفيلم ا بلاستيك، ودرنا عاوتاني ريكونستيتيسيون ديال الفيلم ديال الغيدو ديال الفيلم ا بلاستيك اللي هو اونتر مولو 1 ومولو 2. فوالا ندوزو للخمسه. الخمسه قالك طابي دو شوف، ان طابي غولون اللي هي هاد الطابي هادي اللي غنحاول ندورها هنا بالصفر. هادي هي الطابي تشوف. علاش؟ حيت فيها تونيل دو شوف. دونك اللي دورت عليها بالصفر هذيك هي الطابي roulant de chauffe, un tapis roulant entraîné par un moteur asynchrone. Donc on est entraîné par un moteur asynchrone. فين لتحت هنا نحاول لاحظوا معايا راه عندنا واحد السهم اللي هو دائري. انا نحاول ندور عليه بالاحمر لتحت في الفيغور اف والفيغور او. دونك انت ملي تشوف دي فلاش اللي هما سيركولار، عرف بان راه عندنا تماك الطومبور، والطومبور تيدور ليها الطابي غولون. شكون اللي عطى الموفمون للطومبور؟ هو الموتور. دونك هنا ان تيب دو موتور. هنا قال لك موتور اسينكرون تريفازي اكوبلي ا ان ريدكتور. قال لك هذا الموتور هذا راه كوبلي لاصق معاه. ملي تنقولوا عقل دابا انت معايا مزيان، هنا تيقول لك اكوبلي، ماشي يقول لك اكوبلي بمعنى عندنا اكوبلومون. عاد مور لاكوبلومون عندنا واحد ريدكتور اغو اي فيس سون فان. بمعنى هذا الريدكتور هذا ما فيهش لي زونغروناج. Un réducteur ferro et vis sans fin assure le déplacement et le positionnement de produits emballés. هو اللي assurer déplacement ديال هاد لي برودوي في الطابي رولون اللي دورت عليها باللون صفر. 6 عندنا واحد التونيل دو شوف. هنا قال لك عندنا هاد التونيل دو شوف اللي قبيله غنحاول ندورها عاوتاني باللون خضر. ها هي التونيل دو شوف، بحال تنقولوا فور، بحال تنقولوا فور الكتريك كهربائي مع فونتيلاتور. علاش فونتيلاتور؟ باش هذاك الفونتيلاتور هي اللي غادي ديغاجي هذيك لا شالور وغادي جميع ارجاء ديال هذاك التونيل. يعني باش يكون عندنا واحد ليكيليبر في لا تمبيراتور، باش ما تكونش عندنا واحد لا شالور غير في واحد القنت اللي هي طالعه وفي واحد الجهه لا شالور تكون ضعيفه. حنا بغينا
هذا الفيلم بلاستيك انه ياخذ لا فورم ديال البرودوي في الفوليوم كامل. هادشي علاش درنا بالضبط، درنا فونتيلاتور باش هي اللي غادي ديسيبي سميتو تنشر ديستريبيي هذيك لا شالور في الفوليوم ديال لا تونيل كامل. تونيل دو شوف اون فوا اونتوري دو فيلم بلاستيك، قال لك هنا شكون اللي غيكون اونتوري دو فيلم دو بلاستيك؟ هو البرودوي. قال لك اون فوا هذاك الباك دو البرودوي يكون اونتوري، دورنا عليه هذاك الفيلم ديال البلاستيك، لو باك اي ترانسفورمي فيغ ان فور الكتريك. لكن هي الباك غادي نحولوه ونقلوه vers واحد الفور équipé de 3 résistances. مثلا نقولوا فور équipé de 3 résistances électriques، بمعنى فور électrique fait des résistances chauffantes, des résistances de chauffe et d'un moteur asynchrone triphasé entraînant un ventilateur. Donc هذا moteur triphasé ديال tunnel de chauffe، شنو الدور ديالو؟ هو اللي تيدور لنا هذاك الفونتيلاتور، هو اللي تيدور الفونتيلاتور. Dans ce four, le film plastique subit un flux d'air chaud. Donc, هذا الفيلم البلاستيك اللي هو اونتوري في هذاك الباك ديال البرودوي، غادي تلقى واحد تيار هوائي ساخن، غيتلقى واحد التيار هوائي ساخن. لما غيتلقى داك التيار الهوائي ساخن، اش غيوقع لهذاك الفيلم بلاستيك؟ اش غيوقع له؟ غير سو روتراكت، يعني غادي تراكورسي، غادي ينقص، غادي يتقلص الحجم ديال الفيلم بلاستيك، يتقلص بحيث انه غياخذ داك الشكل ديال هذاك الباك ديال البرودوي. اي بوس، شنو غير اي بوس؟ يعني بحال اللي غادي يتشكل على لا فورم ديال البرودوي، غيتشكل على حسب الشكل ديال البرودوي. عندنا هنا كيسيون 7. لارموار موني دو بيبيتر دو كوموند رونفيرم. ديك عندنا واحد لارموار فيه واحد البيبيتر دو كوموند. اللي بغيو نقول لكم هنايا بحال اللي عندنا واحد طابلو، واحد لارموار، وفيه بزاف ديال لي بوطون، فيه كلافيي بحال الكلافي ديال البيسي، وفيه واحد ليكرون بحال ليكرون ديال البيسي. هادشي اللي بغيو يقصدوا لكم، ارموار فيه كلافيي، فيه ليكرون. وشنو فيه وسطو هاد لارموار؟ فيرمي، يعني هاد لي بري اكسيونو اللي عندنا في دوك ريسورس بحال لي فيران، لي ديستريبيتور، l'API اوتومات بروغرام اندستريال، فيه لي سيركوي الكتريك، فيه لي موتور. دونك هادشي كامل يعني رونفيرمي فيه. l'unité de traitement, le bouton de commande, fait le bouton de commande, fait l'appareillage nécessaire à de l'armoire. Pour des raisons de sécurité et pour satisfaire et automatiquement le bouton d'arrêt d'urgence. En raison de sécurité, الحاجة ديالنا لا sécurité du personnel et du bien. قال لك هذا الاوتوماتيزم هذا اللي هو هنا لا فاردولوز راه ايكيبي فيها واحد البوطون، دي بوطون داري ديرجونس. عندها دي بوطون داري ديرجونس، واحد البوطونات حمر، هذوك تسموا دي بوطون ديرجونس. الا وقع شي مشكل تتمشي تبنك على هذاك البوطون دو ديرجونس، تتبنك عليها، تتاكسيونيها، تتقطع لي توت لي زينيرجي على دابا السيستم كله توقف، سوا لي زينيرجي الكتريك، يعني السيستم كله تيوقف. فوالا، هذا هو الدور ديال البوطون داغي ديرجونس. من بعد قال لك فونكسيونمون. دابا الا بغينا نشوفوا الفونكسيونمون ديال هذا السيستم، قال لك فوار دوك ريسورس 1 و 2. دونك حنا ديجا شفنا دوك ريسورس 1 وقلنا نعاودوها. قلنا عندنا برودوي اونبالي هما هذاك اللي بالاحمر. قلنا عندنا كونفويور اليمون اكستيريور او سيستيم. داك هذا الكونفويور اللي هو تنسميوه الطابي ولا طابل دو ريسبسيون. هاد الطابل دو ريسبسيون قلنا راه هي خارجه على السيستم، ما محسوباش على الفاردولوز، غير تتوصل البرودوي للفاردولوز. قلنا فين عندنا الفاردولوز؟ فين هي الفاردولوز كامله؟ هي هذه غندور عليها بالزنقه. دونك هاد الكونفويور هذا هو الطابل. دورت عليها بزرق؟ لا بالاحمر. هذه دورت عليها بالاحمر، هي طابل دو ريسبسيون، هي تتوصل البرودوي. اما اللي دورت عليه بالزرق هي الفاردولوز،
كامله. فينا هو زعما فينا هي مازال ما شفتها بالازرق. تيبان لكمش في الريسورس ادرينات. دونك ديما الدوكيمون ادرينات هو دوك الريسورس. الدوكيمون اللي هو اغوش هو الدوكيمون اللي غنشوفوا فيه لي كيسيون لي نجاوبوا عليه. ادغوات فيها الصفر والحمر والخضر. دونك هادشي تيتعطل شويه. بالكم دابا ولا مازال؟ دونك حتى ترجعوا لونغيسترومون داكشي تنكتب وتنهضر غيكون داكشي مضبوط ماشي بحال هكا. دونك مع الكونيكسيون تيتعطل. واخا نكتب انايا واحد المده عاد يوصل لكم هذاك الشيء. واخا تنهضر انت تسمع الهضره سابقه الكتابه، ولكن في التسجيل نتوما غادي. المهم تيبان لكم بي دي اف. كيبان لنا دابا ديك شنو دابا تيبان؟ كيبان لنا البارتيسيبونس. حتى حاجه ما تتبان. كيبانوا لنا لي بارتيسيبون. شنو هادشي ما مبارطاجيش؟ تيبان لكم دابا بي دي اف؟ لا هو بان. دونك الا بان لكم دوك ريسورس اللي هو ادرينات. قالك عندنا كونفويور اليمون اكستيريور دي سيستيم. عندنا داك الكونفويور اللي هو بالاخضر سي ان كونفويور اللي هو ما محسوبش على الفاردولوز. قال لك هذوك هما لي برودوي اونبالي اللي بالحمر. هذوك لي برودوي بالحمر هما هذوك لي برودوي اونبالي. فوالا دونك الا لاحظتي معايا دابا الفاردولوس كلها من غير عندنا داك كذلك فيغان ديور اي كوبور. عندنا واحد فيغان ديور. دابا لي زاليمون سمعت. اكستيريور. قلتي لي زاليمون اكستيريور الكونفويور ما داخلش مع لا فاردولوس. لا ما داخلش. وداك لي فيغان دي مانتيان كوبور سودر داخلين مع لا فاردولوس. كلشي داخل الا الكونفويور. صافي. لا كونفويور اللي هو اليمون اكستيريور دو سيستيم كتبين اونتر بارونتيز اليمون اكستيريور دو سيستيم. يعني تيقصدوا هما غير كونفويور ماشي عنصر من العناصر ديال الفاردولوز. علاش؟ حيت قلنا في الديسكريبسيون سيستيم قلنا غتنسميو طابل دو ريسيبسيون. غير واحد طابل تنوصلوا بها البرودوي ماشي الفاردولوز. عندنا فيغان ستوديو كوبور هو واحد يماك عنده واحد اللون. عندنا واحد الفلاش غادي له. وعندنا الفيغان دو مانتيان اللي لاحظتوا معايا هذاك الفيغان دو مانتيان هو كذلك فيه. وعنده واحد ليفيكت لاحظتوا معايا عندنا واحد ليفيكتور تماك بالفيغ تحتو. عندنا موتور اسانكرون اللي هو تريفازي ام 1. هو هذا الموتور اللي تيدور لنا الفونتيلاتور ديال التونيل شوف. لاحظتوا معايا هذا المستطيل هذا الفيلم بلاستيك اونتوري فداك الباك دو برودوي امبالي. دونك فوقو لاحظوا معايا فوقو عندنا واحد الموتور اسانكرون تريفازي اللي هو ام 1. دونك هذاك الموتور هو اللي غادي اونتريني الفونتيلاتور. وعندنا واحد تونيل دو ريفروديسمون في الكوتي ديالها لتحت. عندنا تونيل دو ريفروديسمون يعني مي غادي هذاك الفيلم بلاستيك مي غادي ياخذ الشكل ديال هذاك الباك
دو برودوي غيدوز على هذاك التونيل باش يبرد باش ما يعاودش يديفورما. وعندنا واحد طابي دو شوف. طابي دو شوف هي اللي ترونسبورتي البرودوي من التونيل دو شوف حتى التونيل دو فروديسمون. لتحت عاوتاني شنو عندنا؟ إلا عرفتوا معايا لتحت قالوا لنا عندنا موتور اسانكرون تري فازي اللي هو ام 2. هذا الموتور اسانكرون تري فازي اللي هو ام 2 هو ريديكتور انغروناج مع الكوروا كرانتي هما لي ديسبوزيتيف دونترينمون ديال البوستور. هما هادو اللي غادي يحركوا لنا داك البوستور اللي هو بالبلو بلو سيال. هذاك البوستور هو هذاك الموفمون دو ترانسلاسيون شكون اللي غيعطيه له؟ هو الموتور اسانكرون تري فازي مع ريديكتور انغروناج مع الكروا كرانتي. فوالا عندنا طابل دو ريسبسيون. دونك هذا الكونفويور هذا اللي قلنا تيدير لنا لاشيمينمون ديال البرودوي هو اللي غيوصل البرودوي لا طاب دو ريسبسيون. دونك لا طاب دو ريسبسيون هي اللي فين عندنا هذاك البوسور تحت البوسور. دونك لاحظ معايا لا طاب دو ريسبسيون تجمع لنا واحد دي برودوي او لوردر واحد لوردر ديال 2 ولا 3 ولا 4 ولا 8 والبوسور تيبقى يدير لهم ترانسفورماسيون ترانسفيري تيبقى ينقلهم لاياش الديسبوزيتيف دو مانتيان اي دو كوبور تنجمعوهم تماك. دونك فين هو عندنا الديسبوزيتيف دو مانتيان دو كوبور هو هاد لونسومبل اللي فيه غولو دو فيلم بلاستيك اللي هو عندنا الفوق والتحت. هذا كامل اللي دورت عليه دابا بالخضر عباره عن غولو دو فيلم. غولو الفوق هو الغولو الاولاني ار 1 الفوقاني والغولو التحتاني هو لتحت ار 2 مع الفيغان سوديو دو كوبور ومع الفيغان دو مانتيان. قلنا هذا تونيل شوفونت وهذا تونيل دو ريفروديسمون. تونيل دو ريفروديسمون هو تحتاني كتب فيه تونيل ار. تونيل شوفونت هو اللي نكتب فيه تونيل سي اش. وعندو الموتور ديالو اللي هو ام 1 اللي تي اونتريني لا فونتيلاتور. دونك هنا قال لك اعتماد على دوك ريسورس 1 اي 2. هنا تنشوف دابا في دوك اللي هو اغوش فونكسيونمون 4 فونكسيونمون voir donc ressources 1 et 2. Donc هنا le pousseur pousse le produit regroupé à travers le film plastique. Donc هنا اش غيوقع؟ قال لك هنايا البوسور غيبوسي البرودوي regroupé اللي جمعناهم في طابل دو ريسبسيون à travers le film de plastique. يعني من خلال هذاك الفيلم دو بلاستيك اللي ما بين هذاك لي دو غولو et revient à sa position initiale وترجع لl'état initial يعني la position initiale ديالو lorsque le groupement de produits est enveloppé par le film. Donc حتى enveloppe هذاك البرودوي groupement de produits par le film plastique اللي هي هنايا قلنا الفيغور 1 et 2. قلنا هنا الفيغور 1 et 2. كذلك قلنا لو فيغان دو مانتيان بلاك لونسومبل. من بعد البوسور ما ترجع لليطا ولا لا بوزيسيون انيسيال تيهبط الفيغان دو مانتيان. هذاك الفيغان دو مانتيان ما تيهبط تيبلاكي يعني تيبلوكي الفيلم بلاستيك مع الجروبمون دو برودوي مع هذاك الباك دو برودوي كونتر لو طابي دو شوف مع الطابي دو شوف. وقلنا هنا الطابي دو شوف هي اللي فيها التونيل وهي اللي فيها هذاك تونيل غوشوفونت مع تونيل دو شوف مع تونيل دو ريفروديسمون. دونك هذيك هي الطابي دو شوف. هنا قلنا لو فيغان دو مانتيان بلاك لونسومبل groupement de produits et films plastiques contre le tapis de chauffe avant la descente de فيغان دو سوديو. قبل يعني في شكون الاول تيهبط الفيغان دو مانتيان هو الاول باش يبلاكي الفيلم ا بلاستيك مع الجروب دو برودوي groupement de produits عاد تيجي موراه تيهبط الفيغان دو سوديو اي كوبور اللي هو فيغور سي. هنا تيقصد لكم لا فيغور سي كما تشوفوا في لا فيغور سي. Donc à la fin de cette opération يعني في النهايه ديال هذه العمليه لي دو فيغان رونط يعني من تيهبط هذاك الفيغان دو كوبور تسودور وتسودي هذاك الفيلم دو بلاستيك من لي دو كوتي الكوتي ديال لي دو غولو الكوتي ديال البرودوي ريغروبي.
تيقطعهم وماشي يقطعهم. دونك هنايا عندنا الفان ديال كوبور سودور. دونك قال لك هنايا على فان دو سيت اوبيراسيون لي دو فيران رونت، يعني في هذه اللحظه هذه لي دو فيران سوا فيران دو كوبور سودور سوا لو فيران دو ماتيان بجوجهم يطلعوا على فوا. لو فيلم بلاستيك انفلوبون لو غروبمون دو برودوي اي فيرمي. دونك هنا تولي الفيلم ديال البلاستيك اللي هو تيغروبي هذاك لي برودوي تولي فيرمي، دونك ما تيبقاش محلول. Et le rideau de film plastique est reconstitué. تولي هنا هذاك الريدو اللي هو كوتي ديال لي دو رولو، هذاك الريدو مطلق ديال الفيلم بلاستيك تولي تيريكونستيتيي بحال اللي ما تبقاش مقطع، تيتجمع عاوتاني. علاش؟ حيت سودا حتى هو. في الفيغور هنا فيغور هنايا عندنا الفيغور اللي هي دي. هنايا لو طابي دو شوف دوا الوغ بوزيسيوني لو غروبمون اون. هنايا شنو تيوقع للطابي دو شوف اللي هو الكونفويور دو شوف؟ تي ديبلاسي ترانسفيري هذاك الجروب دو بلاستيك اللي هو اونتوري بار لو فيلم بلاستيك، تي ترانسفيريه للتونيل دو شوف. دونك لاحظوا معايا فينا ايطاب تنهضر في ايطاب اللي هي فيغور او. دونك ها هو عندنا تماك الباك دو برودوي اللي هو اونتوري بالفيلم بلاستيك، هو وسط التونيل دو شوف. شنو غيوقع؟ Le tapis de chauffe doit alors positionner le groupe entouré de film plastique dans le tunnel de chauffe ou l'opération de rétraction, يعني raccourcir يعني توقع عندنا déformation ديال هذاك الفيلم plastique est assuré. À la sortie du tunnel de chauffe, le groupe de produits est prêt. Donc on a قال لك à la sortie ديال la tunnel de chauffe, le groupement de produits est prêt. يعني تولي في l'état final ديالو اللي هو emballé. دابا ندوزو للفاست. Question 5 ولا l'étape 5 fast relative à la fonction principale de la fardeleuse. Donc هنايا شنو هي لا فونكسيون برينسيبال؟ دونك نتوما اللي غادي خصكم تلقاوها. ديك هاد لا فونكسيون برينسيبال تتكون من 5 فونكسيون تكنيك اف تي اللي هما فونكسيون تكنيك. فونكسيون تكنيك 1 اللي هي اليمونطا اون انرجي. ديك هنايا اليمونطا اون انرجي يعني هاد الفاردولوز خصها اليمونطا اون انرجي. شنو هما لي زينيرجي اللي غادي تاليمونطا بها؟ من خلال هاد الديسكريبسيون اللي قريناها. سمعنا لي فيغان، مادام سمعنا لي فيغان بمعنى راه عندنا alimentation en énergie pneumatique اللي هي fonction technique 12. وسمعنا كذلك اياش موتور تريفازي. مادام سمعنا موتور تريفازي بمعنى خصنا ريزو وقلنا موتور تريفازي باش يتاليمونطا بالطونسيون كومبوزي. مادام طونسيون كومبوزي بمعنى غيتاليمونطا ب 400 فولت ولا 380. دونك هنايا شنو هما لي فونكسيون تكنيك دو نيفو 2 اللي غادي يحققوا لنا لا فونكسيون تكنيك ديال نيفو 1 اللي هي اليمونتي اون انرجي. دونك عندنا اليمونتي اون انرجي الكتريك اي اليمونتي اون انرجي بنوماتيك. شنو هما لي سوليسيون اللي غادي يحققوا لنا هاد لا فونكسيون تكنيك دو نيفو 2 اللي هي اف تي 11 و اف تي 12؟ بالنسبه للانرجي الكتريك عندنا ريزو اللي هو كي داير هنا ريزو طونسيون كومبوزي اللي هو 400 فولت مع فريكونس اللي هو 50 هرتز. وعندنا لا فونكسيون تكنيك 12 اليمونتي انرجي بنوماتيك هي انيتي بنوماتيك سي بار. خصنا واحد سورس دينيرجي بنوماتيك اللي غيكون فيها سي بار. دونك هاد المعطيات هما عطاوها لكم ماشي مشكل. ندوزو للفونكسيون تكنيك 2 جيري لو سيستيم. داك شكون هنايا اللي غادي يجيري لو سيستيم؟ غيكوموندو يتحكم في السيستيم. دونك هنا عندنا كوموندي لو فونكسيونمون. دونك هنا عندنا كوموندي لو فونكسيونمون اللي هو الفونكسيون تكنيك 2 1 حيت هي فونكسيون 2 هي 21. شكون هنا السوليسيون؟ هو بيبيتر دو كوموند. حيت هنا شكون اللي غادي يجيري لي كوموند؟ هو لوبيراتور. لوبيراتور هو اللي غادي يتحكم لنا في هاد لافاردولوج على حسب النوع ديال البرودوي اللي بغينا نديرو لومبالاج. اليوم مثلا درنا واحد لومبالاج ديال واحد الباك فيه 12 ديال البرودوي. لا غد لي جاتنا كوموند جديده خصنا نديرو لومبالاج ديال واحد الباك فيه 2 برودوي. شكون اللي غادي يعاود يموديفيي البارامتر ديال هاد الفاردولوج؟ هو لوبيراتور باش غادي يموديفي البارامتراج بالبيبيتر دو كوموند، يعني بهذا البوطون كلافي الكلافي ديال البي سي مع ليكرون باش يموديفي لي بارامتراج ديال الموتور اسينكرون مع الفيران مع لي كونستيتيون ديال هذيك الفاردولوج. وشكون اللي غادي يميمواريزي هادشي؟ هاد لي بارامتر اللي دارهم لوبيراتور شكون اللي غادي يميمواريزيهم عنده في الميموار؟ هي تريتي لي زانفورماسيون.
هي لا فونكسيون تريتي. علاش هما دايرين هنا بالنوار سي، بمعنى كوم كوا هذه واحد اون بارتي اللي هي نو ايتودي، يعني واحد البارتي اللي ما غاديش ندرسوها، ما داخلاش في ولكن هذا خصنا نعرفوها، يمكن خصنا نعرفوها بعد. باينه قرينا عليها صاحبي، واش نعاودوها؟ لا وانا عارف ملي كتكون يا اب بي اي يا الاخر يا هنايا ميكروسوفت. هنا كتبوها لكم هنايا، لاحظ معايا، ها هي، لا قرا معايا هنايا في الكيسيون 7، قرا في واش الكيسيون 7 كاينه تماك واش تا شنو مكتوبه قرا لي شنو مكتوب في هذاك السيت شنو هو دوكيمون، قرا لي في هذاك كونستيتيون 7 باج constitution اغوش. la constitution 7 l'armoire munie de pupitre de commande renferme les préactionneurs l'unité de traitement. voilà il y a l'unité de traitement. unité de traitement، وحده المعالجه. صافي، هي اللي غتكتب هنايا unité de traitement. صافي unité de traitement. واحد معايا الا مشيتي دوك ريسورس unité de traitement، الا مشينا لدوك ريسورس غنلقاوها بان هي لا بي اي unité de traitement. هي اللي غادي ندير هنايا. شنو من الاحسن نكتب unité de traitement ولا اب بي اي؟ لا درتي unité de traitement ودرتي ا بي اي راه صحيحه. صافي unité de traitement هي ا بي اي. مادام نتايا لقيتي هنايا في ليفالياسيون، لقيتيها في الديسكريبسيون، تكتب unité de traitement ولا تكتب ا بي اي، راه بالنسبه للبروف راه صافي جاوبتي. صافي دونك نمشيو لدوك ريسورس ونقلبوا على unité سميتو. ها هي حنا لقيناها في دوك ريسورس 5. لاحظوا معايا باينه غير من دوك ريسورس 5. تيبان لكم دوك ريسورس 5؟ ها مازال هو بان راه كاين اب بي اي. شنو مكتوبه ا بي اي؟ نديرو راسنا حنا ما عارفينش هاد ا بي اي، ما تنعرفوهاش حنا، نديرو راسنا ما تنعرفوش هاد لا بي اي، ما عمرنا ولا شفناها. وهي قرا معايا شنو كاتبين تماك. انا هذاك السيستم ما عرفتوش، تنشوف فيه اونتري سورتي ياك، تنقرا فيه اونتري سورتي. انا هاد ا بي اي بحال ما سمعتهاش. تنقول شنو هي اونتري سورتي؟ غنتبع غير الخطوط، هذوك لي كابل اللي داخلين من لونطري، غنتبعهم شنو كاتبين. كابتور ديتيكتور كابتور اندكتيف fin de course de pousseur اللي هو كابتور دو بوزيسيون. شنو تسمعنا؟ شنو تنفهم انايا كابتور راه شنو هو فونكسيون كابتور اللي ماشي صيفط المعلومات؟ هي لا فونكسيون اكيغير. كابتور هو لا فونكسيون اكيغير اللي تيعطيو هو هذيك لي دوني كابتي تريتي التريتي. دونك مادام الكابتور تيكابتي انت تسمع سينيو ايمي بار لي ديفيرونت كابتور. شنو هي ايمي؟ الاشارات سميتو التي ارسلت، الاشارات التي ارسلت من لي ديفيرونت كابتور اللي من قلناهم. لونطري ديال هذا العنصر هذا اللي هو ا بي اي. ولاحظوا في السورتي ديال ا بي اي شنو كاتبين؟ اوردر. السورتي ديما اوردر. نتوما تعرفوا على اوردر. شكون تيعطي الاوردر؟ واش شو الاوردر ولا ماشي شو الاوردر؟ اوردر كاع كومونيكي بروفونون دو لا بي اوردر بروفونون. ولاحظوا معايا فين تيمشي بالضبط هذا الاوردر. الا لاحظتوا مزيان فين تيمشي بالضبط هذا الاوردر هذا؟ تيمشي للموتور ولا تيمشي لي كونتاكتور لا فونكسيون ديستريبيي؟ كونتاكتور تيمشي للديستريبيي. شنو هي ديستريبيي؟ الا كان عندنا لينيرجي الكتريك غتيكون عندنا كا ام 2. ها لاحظ مشى اوردر مشى لكا ام 2. شنو هو كا ام 2؟ هو كونتاكتور. ومشينا عاوتاني لاياش مشينا الفارياتور دو فيتيس. قلنا فارياتور دو فيتيس سي ان ديستريبي، راه ديستريبيتور، راه لا فونكسيون ديستريبيي سوا لا فارياتور دو فيتيس 1 ولا 2. وحتى كذلك لاياش ممكن تمشي، حتى ممكن يمشي حتى لاحظ معايا حتى الفيران. شوف الفيران معايا دوك ريسورس 6 بانتكم ا بي اي. بانت ولا ما بانتش؟ بانت. هو صح. لاحظ معايا ا بي اي شنو هي لونطري ديالهم؟ لونطري ديالهم هذاك الكابتور دو بوزيسيون. وشنو هي السورتي؟ اوردر. ليه من اوردر قالوا كتبوا تما؟ شوفوا مزيان ليه من اوردر.
الكا 2 وكا 3. وفين عندك انت كا 2 كا 3 في الشيما بنوماتيك؟ كا 2 كا 3 راه باينين. كنسمعوكش مزيان. تسمعنيش مزيان؟ تسمعوني دابا؟ كنسمعك دابا. هاد معايا هذاك لوردر اللي خارج من لا بي اي، لوردر اللي خارج من لا بي اي اللي هي فونكسيون غادي تريتي. كادو. وفين عندك الشيما؟ ما يمكنش هما يكتبوا لك هذاك الشيء وما عندها حتى معنى. شوف لي في الشيما فين كاين كا 2 كا 3. الشيما بنوماتيك لتحت. انا شفتهم. وراه كا 2 وكا 3 اللي وصلها لوردر الفوق لا بي اللي عطي هذاك لوردر كا 2 كا 3. راه هذاك هو الغولي كا 2 كا 3. هذاك هو البوبينه اللي غتاكسيتا. وقلنا البوبينه ملي تاكسيتا شنو تدير؟ اما تتفيرمي كونتاكت ولا تسد كونتاكت. وفين هما لي كونتاكت ديال كا 2 كا 3 في الشيما؟ الفوق ديال الكونتاكت الكترومغناطيسي. وعطيني في الشيما فين هي؟ فين لاصقين؟ راهم صغارين كتبان حتى داك عطيني مع من هما؟ مع دي 1 ولا مع دي 2 ولا مع ديستريبيوتور دي 2 دي هكا 3 كا 3 مع دي 1 وكا 2 مع دي 2. بمعنى شكون اللي تيعطي لوردر باش الديستريبيوتور يتبوزيسيونا؟ هي هاد لا بي اي. قلنا تخيطي. ولكن شنو تنسميو هادوك؟ هادوك اللي فيهم هذاك الكا 3 كا 2 شنو تنسميوهم؟ هذاك ايغراك 1 ايغراك 2 اللي غادي تحكموا لنا في لا بوزيسيون ديال الديستريبيوتور دي 1 ودي 2. شنو تنسميوهم؟ ديسبوزيتيف دو بيلوتاج. وشكون اللي تيتحكم في الديسبوزيتيف دو بيلوتاج؟ شكون تيتحكم فيه؟ هي لا فونكسيون تريتي، هي لونيتي دو تريتمون. علاش؟ حيت هي اللي تعطيهم لاليمونطاسيون اون 24 فولت. لاحظوا معايا راه عندنا واحد لاليمونطاسيون 24 فولت غا ديال الكا 3 غا ديال الكا 2 في الشيما بنوماتيك. كي دايرين هذاك كا 3 كا 2 راه اوفير. ومادام اوفير واش الديسبوزيتيف دو بيلوتاج اللي هو ايغراك 1 وايغراك 2 غادي يخدموا؟ ما يخدموش. دوك هاد الديستريبيوتور دي 1 ودي 2 في بوزيسيون هما قدام اوفير دو بوزيسيون. البوزيسيون هي البوزيسيون دروات، هي البوزيسيون ديال النصور. وفوقاش يولي عندنا البوزيسيون غوش هي ملي تكون كا 2 كا 3 فيرمي. تكون عندنا 3 ولا كا 2 فيرمي. شكون اللي غيسد كا 3 ولا كا 2؟ هاد كا 3 هادي ولا هاد كا 2 شكون اللي غيسدها؟ هما هاد تريتي اللي غتحكم ليا في البوبين كا 3 وفي البوبين كا 2 هادي. إلا حاولت نرسمها لكم هنايا انا نرسم لكم هذاك الشيء هنا. ها انت بهذه الطريقه هذه كا 3 ها هي كا 3 هي كا 3 هي كا 2. كنت نقولوا غولي اسمه غولي كا 2. il faut يجي اوردر الكا 2 الكونتاكتور اوفير ديال كا 2 غيتسد. il faut يجي اوردر الكا 3 الكونتاكتور كا 3 غيتسد. دونك كونتاكتور كا 3 غيتسد. دونك عندنا هذاك السيستم دو بيلوتاج ما نقول لكم سميتو حيت مهم خصكم تجاوبوا عليه اللي هو ايغراك 1 غيولي فيرمي. غيتفيرمي بمعنى 24 غدوز بمعنى هذاك غادي غيتسد هذاك الديسبوزي دو بيلوتاج. غتولي عندنا بوزيسيون اللي هي غوش. واحد نشوفها شنو هي بوزيسيون غوش. بوزيسيون غوش هي ديك البوزيسيون اللي هي لاصقه على ايغراك 1 هي جي 1. بوزيسيون دروات هي اللي لاصقه على النصور هي دابا. ما حد كا 2 كا 3 دابا اوفير راه بقى الديستريبيوتور في الرونسور. فوالا هادشي اللي كاين. دونك عندنا هنايا الديستريبيوتور 2 ها هي الكوش ديالو هي دي دوش دروات ها هي دي هي دروات. انا كتبتهم لكم هنايا فوالا.
لاحظوا معايا شنو مكتوب لتحت K1 غولي K1 بمعنى مادام كتبت انا مادام كتبوا لكم K1 غولي بمعنى حتى هذيك K2 K3 سو سون دي غولي. مثلا نقولوا غولي هي بوبينه ملي تعطيها الضوء تاكسيتا اي كونتاكت كان اوفير تسد واي كونتاكت كان فيرمي تتحل. فوالا دونك ندوزو دابا لاش الفونكسيون 3 fonction technique 3 قال لك regrouper les produits et déposer le film plastique autour de pack. راه باينه قال لك نجمعوا اياش البرودوي. باش غنجمعوا البرودوي بهذاك البوسور مع طابل دو ريسبسيون et déposer le film plastique autour de pack. باش غنديبوزيو le film plastique autour de pack غنديبوزيو باش بالفيران دو مانتيان مع الفيران كوبير سودير قال لك هذه بارتي ايتودي. علاش قال لك بارتي ايتودي؟ بمعنى كاينين دي كيسيون غتجاوب عليهم هنا. هذاك هو الفاست بارسيال اللي عطاوكم في لي كيسيون. فونكسيون تكنيك 4 شنو هي فونكسيون تكنيك 4؟ قال لك ديبلاسي اي بوزيسيوني لو باك دو برودوي. شكون اللي غيديبلاسي ويبوزيسيوني لو باك دو برودوي؟ هو طابي شوف. هنا قال لك نهضروا على طابي شوف اللي فيها اياش فيها التونيل دو شوف مع التونيل دو ريفرواديسمون. هي هذيك نتابعوا مزيان اي حاجه يقصدوا بها. وي وداك ديبلاسي بوزيسيوني زعما ما نقولوش حتى داك كونفوير في الاول ولا غير حيت راه خارج على السيستم ما ندخلوش حقاش راه قلتي بارتي اكستيريور من السيستم. لا ما داخلش قلنا هذاك راه واحد لابارتي اللي ما قال لك ما تبعاش للسيستم. هذاك الكونفويور قال لك راه واحد الكونفويور اللي ما تابعش ما داخلش مع لي كونستيتيون ديال الفاردولوز ما محسوبش ما دخل لا فاصل لا والو ما دخل لا فاصل اول الكونفويور الاولاني صافي. دونك هنا قال لك الفونكسيون تكنيك 5 روتراكتي لو فيلم اوتور دو باك. شكون اللي غيسود اللي غادي يكمش هذاك الفيلم بلاستيك يعني غادي راكورسي غيديفورمي هذاك الفيلم بلاستيك بحيث انه ياخذ الشكل ديال باك دو برودوي. دونك هنايا هاد لا فونكسيون تكنيك دو نيفو 1 اللي هي 5 تتقسم لاياش تتقسم ل 3 فونكسيون تكنيك 51 52 53. قال لك شوفي لو فيلم. شكون اللي غادي لنا شوفي لو فيلم؟ لي 3 ريزيستونس. حنا كنعرفوا لا ريزيستونس عطيتيها الانرجي الكتريك شنو تعطي بلوس فونتيلي. شكون اللي غادي لنا فونتيلي؟ والموتور بلوس فونتيلاتور. ولا لاحظتوا راه فوق هذاك التونيل عندنا موتور وقلنا هذاك الموتور في الديسكريبسيون. شنو قلنا في الديسكريبسيون؟ قلنا هذاك الموتور اونترين اون فونتيلاتور. هذاك الموتور اللي هو الموتور ام 1 قلنا تيدور اياش اونترين هي تيدور اياش اون فونتيلاتور. مع عرفتي شنو عندنا واحد فونكسيون تكنيك لي 33 ريغولي لا تمبيراتور. شكون اللي معروف تيدير لنا لا ريغولاسيون تمبيراتور بحيث ان لا تمبيراتور تنحافظوا عليها في واحد الدرجه تنحافظوا على هذاك الشومبر ديال التونيل دو شوف تنحافظوا عليه في واحد الدوغري اللي هي فيكس هي تيرموستا. معروف على التيرموستا تتحافظ ليه على واحد درجه حراره في واحد الشومبر. ندوزو من بعد فولي 3 اللي هو السبسترات دو سوجي. دونك انا شنو هو السبسترات دو سوجي؟ لكن لا فاردولوز fait partie d'un processus d'emballage et de conditionnement. Donc هي عبارة عن غير une partie من la processus d'emballage et de conditionnement. Dans ce processus et pour une fardeleuse installée, les problèmes techniques qui se posent souvent sont شنو هما les problèmes techniques? L'optimisation de temps de son cycle de fonctionnement. كيفاش نقسم لو طون ديال السيكل دو فونكسيونمون. يعني حنا بغينا هذاك السيكل دو فونكسيونمون ديال الفاردولوز اللي هو لاريفي ديال البرودوي اللي هو نون امبالي حتى البرودوي اللي هو في السورتي اللي هو برودوي امبالي. بغينا هذاك البيريود اللي ياخذ البرودوي في هذاك السيكل بغينا تكون واحد البيريود اللي هي اوبتيميزي قليله ما تكونش بيريود هي كبيره. علاش؟ باش نرفعوا من لا كادونس يعني تكون عندنا الكادونس كبيره. الا كنا غنخدموا مثلا الانتاجيه تكون كبيره. فوالا كل ما نقصنا من الوقت ديال السيكل ديال الفاردولوز كل ما نقصنا من لو طون ديال البرودوي اللي وصل لها اللي هو نو امبالي حتى البرودوي
في السورتي ديالها يكون امبالي، كل ما كان الوقت قليل كل ما كان عندنا الانتاجيه كبيره. يعني تنامباليو بزاف ديال لي برودوي في نهار واحد. هادشي اللي بغاو يقصدوا. L'optimisation du temps de son cycle de fonctionnement dans le but d'augmenter la cadence de production. L'adaptation de l'un de ces sous-systèmes pour permettre d'emballer une nouvelle gamme de produits. Donc, أنا يخص هاد لافاردولوز تكون ajustable, adaptable. Là, il y a les différents types de produits, les différentes gammes de produits. أنا عندي بزاف ديال لي برودوي تنصنعهم في هذيك الشركة. تصنع مثلا العواصر، تصنع القناعد الماء، تصنع مثلا سميتو مثلا هذاك ما عرفتش بوتاي ديال الزيت. المهم ملي كان تصنع بزاف، وكل برودوي تنبغي ندير له لومبالاج ديالو. لاحظوا معايا كل برودوي راه عنده فوليم كي سي دو فير على الفوليم الاخر، على البرودوي الاخر. دونك انا شنو خصو يوقع هاد الفاردولوز؟ هاد الفاردولوز خصها تبقى تادابتا لشاك برودوي اللي عندي اللي تنتج عندي في هذاك الشيء. كما كان نوع ديال الفوليوم خصك تادابتا ليه. دونك كيفاش خصو يكون هذاك لو سيستيم؟ يكون هذاك السيستيم اللي هما اجوستابل، يعني اللي تاجوستاو مع النوعيه ديال البرودوي. هادشي بغا يقصدوا لكم. لكن قال لك دون لي سيتوياسيون ديفالواسيون سي دوسو، يعني لي سيتوياسيون ديفالواسيون نيميرو 1 و نيميرو 2 و نيميرو 3. On vous propose de l'étude de l'existant qui s'annonce une étape importante pour la résolution de ce problème technique. شنو هما لي بروبليم تكنيك؟ هاد لي دو بروبليم اللي الفوق اللي هما لوبتيميزاسيون لادابتاسيون. ندوزو دابا لا سيتوياسيون ديفالواسيون نيميرو 3. لاحظوا معايا السيتوياسيون ديفالواسيون نيميرو 3 راه عليه 7 النقاط. شكون هي عليها 7 النقاط هنايا؟ هي ناليز فونكسيونيل. دونك جد مهمه ناليز فونكسيونيل. وهاد ناليز فونكسيونيل لاحظوا معايا، واش جبتوا شي حاجه من دماغكم ملي جاوبتوا عليها؟ واش جبتوا شي حاجه من الحفاظه ولا كلشي لقيتوه في كلشي لقيتوه في دوك ريسورس مع البريزونطاسيون؟ ما جبتوا حتى حاجه من بالكم، حتى حاجه ما جبتوها من راسكم، كلشي لقيتوه في دوك ريسورس مع البريزونطاسيون. دونك جد مهمه 7 النقاط لقيتيها غير في لي فالي في سميتو في دوك سميتو في ليكزامان، يعني في البريزونطاسيون مع دوك ريسورس. Donc, قال لك هنايا في situation d'évaluation numéro 1 à travers les tâches suivantes et moyennant les outils de l'analyse fonctionnelle، يعني من خلال الاستعمال ديال الادوات ديال l'analyse fonctionnelle découvrir la fardeleuse comme une réponse à un besoin. donc حاول انك découvrir la fardeleuse comme une réponse على واحد البوزوان traduit en fonction de service et solution constructive اللي هي tâche numéro 1 tâche numéro 2. Donc, c'est la tâche numéro 1. Modélisation de la fardeleuse et identifier de ses fonctions de service. Donc, on a modélisé la fardeleuse, on se voit les fonctions de service. Donc, à partir du volet numéro 2 sur le doc réponse 1, on joue à la question 1 et 2 et 3. Donc, la question 1, donner la fonction globale de la fardeleuse. Donc, quelle est la fonction globale de la fardeleuse? À la question. Question 2. Donner la matière d'œuvre entrante MO. ديما تسمع MOE matière d'œuvre entrante. ديما تسمع MES matière d'œuvre sortante. L'entrée sortie. ديما تكون la matière d'œuvre sortante تساوي ايش la matière d'œuvre sortante. هي la matière d'œuvre entrante plus la valeur ajoutée. Et les énergies nécessaires au fonctionnement de la machine. قالك شنو هما les énergies nécessaires اللي غنستعملوهم باش تخدم لنا هاد la machine. Voilà. Question 3. Compléter le diagramme des interactions et tableau de fonction de service. عطاكم واحد الدياغرام دي زانتيراكسيون هو البيوفر مع طابلو دو سيرفيس ديال شاك انتراكسيون. دونك من خلال طابلو دو سيرفيس لي زيليمون اللي فيه تكملنا الدياغرام دانتراكسيون، ومن خلال لي زيليمون اللي عندك في الدياغرام دانتراكسيون اللي هو البيوفر غتجاوب لنا على لي فراز اللي ناقصين لك فاش في طابلو دو سيرفيس. دونك نجاوب على الثلاثه هادو. فوالا شفتوا شي بالكم هنا لي كيسيون؟ دوك ريبونس دابا شي بالكم دوك ريبونس؟ مازال كيتعطل واحد شويه.
هو بان دوك ريبونس. فوالا. دونك شكون هما لي زيليف اللي عندنا؟ ياسمين الفاهم. ياسمين جاوبي لنا على فونكسيون جلوبال دو لافار دو لوز. جاوبي لنا على فونكسيون جلوبال. هي امبالي دي برودوي. مين جبتي لنا هاد لا ريبونس؟ من هذاك كانوا عطاونا الفوق، عطاونا داك الاس ا دي تي. اس ا دي تي بيان. كل ممكن يجبد لنا فونكسيون برينسيبال ولا فونكسيون جلوبال من ديسكريبسيون. فوالا كاينه السد انا نقولها لك يلا. دابا في بريزونطاسيون، سير لي بريزونطاسيون. هادي واش راك في البريزونطاسيون؟ فوالا زيد. انت pour emballer des produits les opérateurs utilisent la fardeleuse. يعني حنا كنutiliزيو la fardeleuse باش emballer les produits. يعني هذه فونكسيون برينسيبال ديال la fardeleuse. لا ممكن انك تخدم لي هذاك بوغ امبالي دي برودوي، نقول امبالي دي برودوي، ولكن نزيد ناخذ واحد الحاجه اللي هي ماشي في نفس السطر. نشوف علاش غادي امبالي دي برودوي؟ باش نبروتيجيو لي برودوي ونفاسيليتيو الترونسبور. لا لا، واش عندي هنايا برودوي واحد ولا بزاف ديال لي برودوي عندهم عندي بزاف ديفيرون نديرهم في باك ديمونسيون؟ واحد. باش نديرهم في باك واحد لما تخلي برودوي اون ان سول بلوك. ياك انت جاوبتي بوغ امبالي دي برودوي par la mise emballer des produits par la mise en pack. Ou là, emballer des produits à un seul bloc de dimension variable. سوا هادي Ou là, emballer ولا des produits soit avec entre parenthèses soit l'akhra. Donc إما نقول emballer des produits par la mise en pack de dimension variable, ou là emballer des produits à un seul bloc de dimension variable. دونك شادي جاوب هذا اللي جاوب بحال هكا راه مزيان، تيبين على انه راه فوالا ممكن يلقى واحد لا فونكسيون من خلال الديسكريبسيون، ممكن تلقاها من خلال دوك ريسورس ولا من خلال المعطيات اللي معطيه في اس ا دي تي. دونك اللي كتبها من اس ا دي تي راه صحيحه، راه ماشي زعما ما صحيحاش. دونك حنايا نحاولوا نكتبوها كما تكتبات في اس ا دي تي. فوالا شنو نكتبوا هنايا؟ emballer les produits. Emballer des produits. Deuxième la question 2. La matière d'œuvre entrante, la matière d'œuvre et l'énergie. Donc, شنو هي la matière d'œuvre entrante de la machine؟ شنو تيدخل لهاد la machine؟ Produits non emballés. produit non emballé مزيانه، شي جمله من غير هذه. راه عندنا في اس ا برودوي دي تي. ديسوسيي. حمزه برودوي ديسوسيي. حمزه المفيد. حمزه المفيد. نعم. matière d'œuvre entrante. جيل بديتي تعاودي الكيسيون. غزواني جاوب. برودوي ديسوسيي. غزواني عطينا لنا في ازيرو. مكتوبه عندك فاش في اس ا دي تي اموان زي اموان زيرو. فوالا produit dissocié ولا dissocié ولا non emballé. non emballé راه صحيحه. زيد ام او اس. غزواني matière d'œuvre sortante.
برودوي امبالي. برودوي نقول اما برودوي امبالي ولا برودوي اسوسيي. ولا برودوي اللي هو اسوسي. فوالا شنو هما لي انرجي دو فونكسيونمون ديال هاد السيستم؟ عندنا دو. خليه غزواني يهضر. كاين الكتريك وبنوماتيك. فوالا دونك نكتب انرجي الكتريك اي بنوماتيك. علاش؟ حيت الالكتريك يخدموا بها لي موتور تريفازي وبنوماتيك يخدموا بها لي فيران. اييه فوالا دونك ندوزو دابا لاش هاد ام او اس لي زينيرجي فين لقيناهم؟ لقيناهم من فوق. شحال من واحد دابا ما عرفتش هادشي. هاد الاس ا دي تي هذا اللي غندور عليه بالاخضر. اول حاجه شنو جبنا منه فونكسيون جلوبال اف جي. وجبنا منه لونطري ام او او. جبنا منه ام او اس برودوي ديسوسيي ولا نون امبالي برودوي امبالي. بقاو لنا لي زينيرجي ديجا مذكورين في الكونستيتيون. لكن هذا السيستم هذا تيخدم ونكتبوا تماك الفيران تيخدموا الفيران اللي هو اياش الفيران دو مانتيان وفيران دو سودور دو كوبور تيخدموا بالبنوماتيك معروفه. دونك انت من خلال الغوص علاش تيقول لك لير اتونتيفمون لي بروف كامل. علاش؟ انت غتمشي وغتلقى عندك بحال في دوك ريسورس عندك دي فيران وعندك موتور هي موتور ام 1 ام 2 ام 3 وداك صافي. مي غيقول لك شنو هما لي زينيرجي دو فونكسيونمون ديال هاد السيستم راه باينين. انرجي الكتريك انرجي بنوماتيك. لقيتي انرجي هيدراليك حتى هي غتزيدها. دابا ندوزو كيسيون 3. دونك كيسيون 3 شكون اللي جاوب لنا على هاد كيسيون 3؟ العقبي تسمعنا؟ عقبي تنسمعك ابراهيم. اللي ما طالع لك. يلا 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 عقبي جاوب لي على لا فونكسيون كونترانت 3 طابلو. فونكسيون كونترانت 3 في الطابلو. صد ما كيبانليش بي دي نقول اف. شنو هي مازال ما بلش. لا السد ما بانليش بي دي اف لحقاش السد خرجت السد دابا عاد مشى لي السد الانترنت السد خرجت وليت دخلت ما بغاش يطلع لي بي دي اف. اي نعم السد. جاوب على لا فونكسيون كونترانت 3. شنو كونترانت 3 طابلو s'adapter à l'énergie ou فونكسيون سيرفيس. s'adapter à l'énergie électrique. فوالا لاحظ معايا سينا الدياغرام دي زانتيراكسيون اللي هو بيور. شنو كتبين لك تماك؟ انرجي ولا انرجي باس ولا بسون اس؟ énergie. شنو هو انرجي باس؟ l'énergie بس فيها كل شيء زعما. وشنو هما لي زينيرجي؟ انت ما يمكنلكش تقول لي انت دابا حيت قريت غير شحال هادي في هذاك التمارين قريناكم غير سادابتي على الانرجي الكتريك صافي يبان لك غير انرجي الكتريك. وهذا الفرق ديالو تستخدم غير الانرجي الكتريك. énergie électrique ولا énergie hydraulique. pneumatique. تقول سادابتي او زينيرجي كما مكتوبه وسكت. اما تقول له سادابتي او زينيرجي كما مكتوبه تماك بهذيك اس شحال واحد كتبها لي بسون اس بمعنى غلطه. يعني تقول له كاينه انرجي وحده. وحنا عاد دابا قلنا شنو هما لي زينيرجي ديالها. قلنا انرجي الكتريك و بنوماتيك. دونك اما تقول سادابتي او زينيرجي وتكتب انرجي اون بلوريال سواء تقول سادابتي او زينيرجي الكتريك اي بنوماتيك. صافي مفهوم؟
دونك هنايا سا adapté aux énergies électriques et pneumatiques. دونك اللي كتب حد aux énergies ودارها باس مزيانه مقبوله. غير الالكتريك اي بنوماتيك راه من الاحسن. ندوز دابا الدياغرام دو بيوفر اللي هو دي زانتيراكسيون. دياغرام دي لي على اف سي 1. environnement. اللي هذيك اف سي انا كاين خطاب التسييس كمل ليا في الدياغرام دي زانتيراكسيون فين غتكون سانتيغري FC1 ا لونفيرونمون دو برودكسيون. هي l'environnement. هاد شنو فين غنحط هاد لونفيرونمون FC1. اف سي 1 صافي غير لونفيرونمون كملها خاصك l'environnement ديال l'environnement ديال البرودكسيون ديال البرودكت. جاوبنا على اف سي 2 فونكسيون كونترانت 2 s'adapter facilement هي اللي différents produits. بمعنى قلنا هاد الفار دو لو خصها تادابط لجميع الاحجام ديال لي برودوي. انا تاع ان يوزاج ايزي. هي برودوي هي اللي فوق النياج تاع البرودوي. ما بين الفار دو لو والبرودوي شنو غنكتب تما اف سي 2 كنكتبوا اف سي 2 نمشيو لاف سي 4 FC5. fonction contrainte 4 respecter impérativement les règles de sécurité. phare de phare de Leuze. Leuze bien sécurité ou le phare de Leuze. FC 4 FC 5 être facile d'utilisation. ما بين l'utilisateur و phare de Leuze. شكون اللي غادي يستعملها الفار دو لوز؟ شكون اللي غادي يستعملها؟ Utilisateur. l'utilisateur l'opérateur. جاوب العقبي. نعم السن. fonction contrainte 5 قالك être facile d'utilisation. diagramme de Biot فين غنحط اف سي 5 حدا السيكوريتي واقيلا. être facile d'utilisation خصها تكون سهله الاستعمال. شكون اللي غادي يخدم على داك الفار دو لو؟ شكون اللي غيخدم عليها؟ بحال شريت لك انا بلاي ستيشن، شريت لك بلاي ستيشن نقول لك être facile، انت باغيها تكون سهله بلاي ستيشن، انت باغي تكون صعيبه؟ سهله. انت باغي تكون مثلا البوطون دو تير ولا البوطون مارش اريير ولا مارش افون بغيتها تكون مثلا في جهه والبوطون مارش مارش اون اريير تكون في جهه، انت بغيتهم يكونوا حدا بس عشان دونك شكون اللي مزيانه له هاد لا فونكسيون كونتران؟ شكون اللي مزيانه له؟ واش مزيان نتايا ولا مزيانك نتايا كوم اوتيليزاتور ولا مزيانه للسيكوريتي؟ ليتيليزاتور. جاوب انوار. انا بالنسبه للutilisateur هسه. دونك اف سي 5 هي اوتيليزاتور فاسيل ا اوتيليزي بمعنى شكون اللي غيستعملها؟ ايتر فاسيل ا اوتيليزي اللي غيستعملها. دونك شكون هو هنايا الكونترانت؟ شكون هو هذاك اللي غادي اوبليجي على الفار دو لوز انها تحترم الكونديسيون ديالو؟ شنو هي الكونديسيون ديالو اللي تحترمه؟ هو هذاك الوتيليزاتور باغيها تكون سهله في
الاستعمال في المانيبيولاسيون ديالو. الاستعمال ديالها هو باغي تكون سهله ما تكون صعيبه عليه. دونك هنا اف سي 5 لوتيليزاتور. بقى لنا اف سي 6 اوتوريزي لانستالاسيون كونفويور ا 19 دوغري. بقات لي هنايا سوليسيون وحده هي هذاك ليليمون دو ميليو اكستيريور هذا ام او اللي بقى لي هنايا. هذا هو اللي بقى لي انا نكتب هنايا كونفويور. نكتب هنا كونفويور نكتب تحتو اف سي 6 وما ننساش نزيد كونفويور اياس ا 90 دوغري. دونك انا كملت صح معايا. دابا على الاقل شحال جمعتي 3 النقط. الساد وي الساد داك اف سي 6 اوتوريزي لانستالاسيون دان كونفويور ا ديك 90 درجه. هذيك شنو الجواب ديالها؟ يعني خص هاد الفار دو لوز سمح لينا باش نديرو واحد الكونفويور اللي غيكون بالنسبه له هو 90 درجه. شكون هو هنا الكونفويور؟ واحد ما يفدوك ريسورس 1. شنو تنقصدو هنا بالكونفويور؟ هو داك الكونفويور اللي باللون خضر كي داير هو بارابور الفار دو لوز ما عندوش 90 درجه. عمودي عليها هو عمودي عليها هي 90 درجه. واحد ما تما تنديرها باللون خضر 90 درجه باللون زرق هي الزاويه 90. يعني هو اللي بالخضر خصو يلقى واحد لومبلاسمون. اذا نكتبوا كونفويور. كتب كونفويور من الاحسن كتب كونفويور ا 90 دوغري ولا كتب كونفويور صحيحه صافي. دابا هاد الفار دو لوز اللي من خصها شنو هو الشرط اللي خصها تحترمه؟ خصها تكون على 90 درجه مع كونفويور مع الكونفويور. فوالا دونك هاد الفار دو لوز انا غندور عليه هنايا بالحمر. هاد الفار دو لوز اللي هو السيستم خصو يحترم لنا الكونديسيون. هاد الكونديسيون هي اللي بقات لنا من بعد ما جاوبنا على كلشي. بقات لنا هاد الكونديسيون غنمشي نقلب عليها هي اف سي 6. اف سي 6 قال لك اوتوريزي. شكون اللي غادي اوتوريزي؟ هي الفار دو لوز. الفار دو لوز اوتوريزي. شكون اللي اوتوريزي لانستالاسيون بمعنى نضيفوا ليها واحد الكونفويور ا 90 دوغري. علاش؟ حيت هذاك الكونفويور هو اللي غادي اشوميني البرودوي هو اللي غيوصل لها البرودوي. كنفهم صافي. دابا ندوزو الكيسيون اللي من بعد. شنو هما الكيسيون؟ باش نيميرو 2 ابروش فونكسيونيل تكنولوجيك فيها على 4 النقط 75. ابارتير اسمها تكتبوا هنا مزيان. ديما خصك تعتمد على هادو. الا ما اعتمدتيش على هادو ما غاتجاوبش. وتبقى تجاوب الا كنتي حافظ واكل الاس اي غتجاوب بديت راسك نتايا. غتمشي تقلب بلا ما تعتمد من تما. ابارتير دو فولي نيميرو 2 يعني من الفولي نيميرو 2 اللي تنشوفوا دابا. شنو قلتي السر؟ شنو قلتي الا كنتي؟ قلت انا الا كنتي ضابط الاس اي وحافظها راه بلا ما تبقى تشوف انت هذاك دوك ريسورس اعتمادا على دوك ريسورس 1 3 و5 و6. انت ما غيقول لك مثلا كومبليتي الفاست غتمشي تشوف الفاست وتبقى تجي دوك ريسورس وتقلب. غتقلب هنايا حتى يبان لك دوك ريسورس اللي صالح هذاك الفاست. ما كاين دي زيلاف ما تيحتاجش انه يبقى يقرا هذاك الشيء وغتمشي لدوك ريسورس وتبحث حتى تلقى المراد ديالو. تيقول لك فوالا هذوك ريسورس هو اللي غادي لقى لي دوني اللي غنجاوب بها على ديك لا كيستيون. دونك حنا راه انت بلا ما توصل لهاد المرحله هادي اعتمد اخويا على دوك ريسورس مكتوب. لا هاد ما انت اجي قرا هنايا ما تمشيش تقرا لا كيستيون اللي كاينه في دوك ريبونس. قرا لا كيستيون اللي كاينه هنا. كاينه طاش نيميرو 2 ابروش فونكسيونيل اي تكنولوجيك. قال لك اعتمادا على دوك ريسورس اعتمادا على دوك ريسورس 1 دوك ريسورس 3. ياك اجي دوك ريسورس 1 واعتمد عليها واجي دوك ريسورس 3 اعتمد عليها. تشوفوها دابا قدامكم ادرنوات واعتمد قال لك كذلك على من على دوك ريسورس 5. اجي دوك ريسورس 5 واعتمد عليه. وكذلك اجي دوك ريسورس 6 واعتمد عليه.
باش تجاوب على من باش تجاوب على كيسيون 4 و كيسيون 5 باش تجاوب على كيسيون 4 و كيسيون 5 دونك نمشيو نشوف شنو هي كيسيون 4 compléter phase partielle relative à la fonction technique 3 فين عندنا الفونكسيون تكنيك 3 هذا معايا الا مشيت رجعت الباج 3 هاي عندي 3 اللي كتبنا فيها بارتي ا étudier اللي هي regrouper les produits et déposer le film plastique autour de Pâques مادام قالك بارتي ا étudier بمعنى نتظن بان يكون عليها اسئله خصك تجاوب عليها دونك حنا دابا غنجاوبوا عليها باش نجاوبوا عليها بالفاست بارسيال غنجاوبوا عليها بواحد الفاست بارسيال اللي هو عنده علاقه بلا فونكسيون 3 عنده علاقه بلا فونكسيون 3 اللي هي regrouper les produits et déposer le film plastique autour de Pâques اللي هي لا باج 3 باج نيميرو 3 اللي هي 3 sur 19 فوالا شنو هي la question 5 compléter la chaîne fonctionnelle du système Fardeleuse la chaîne fonctionnelle وهاد لا chaîne fonctionnelle الا بغيت نجاوب عليها خصني عاوتاني نجاوب عليها من خلال لي فاست ومن خلال لي دوك ريسورس اللي هو 1 و 3 و 5 و 6 اي دوك ريسورس مناسب غنجاوب عليه شي ناسبني وتنشوف فيه كاين الاجوبه ديال لا شين فونكسيونيل اللي هي كيسيون 5 غنجاوب منها دونك نمشيو دوك ريبونس اللي كاين في دوك 7 اللي تيبان لكم دوك ريبونس 2 اللي هو في الباس 7 غتلقاو عندنا دوك كيسيون 4 اللي هي فاست ريلاتيف على فونكسيون اف 3 وعندنا كيسيون 5 اللي هي شين فونكسيونيل نجاوبوا على كيسيون 4 تيبان لكم لا. تيبان ولا مازال ما تيبانش شكون اللي تيبان له ريبونس 2 لا باقي ماشي كيبان لي دار دوز انتراكسيون شكون تيبان له دوك ريبونس 2 نو مازال شوفوا واش تيبان لكم شي حاجه كيبان لنا النوار السر ما تيبان والو السر الشاشه كحله
استاذ اش وي. نبدا نسد الحصه بكري باش كتكون الكونيكسيون خفيفه. قاطع الميكرو استاذ ما كنسمعوكش. كاينه ساعه. المهم بكري صافي على حسابك نتايا. دخلني عندي انا هي مع 3 هاك العشيه. كنكون مزوق ناس. زايا هي الثانيه عندي. دونك لا بغيتو نخدم معاكم مع 3 نخدم مع 3. لا سير كنكون مزوق ها الله يخليها دابا احسن. كتكون مازال لا ما مازال. وافقتي. بلا ما تصوم انت ما تصومش واش تصوم. الله تصوص. تجمع انت تجمع الظهر والعصر والصبح تجمعهم كاملين. لا الضوء لا الصبح تنصبي مع الفجر. تصوم وما تصليش تضرب PDF. PDF بان. بان السد. دونك نبداو يلا. فاست ريلاتيف على فونكسيون F3. دونك لاحظوا معايا لا فاست ريلاتيف على فونكسيون F3 هي هذاك اللي قلنا F3 اللي قلنا ايتيديي. Phase 3, regrouper le produit et déposer le film plastique autour de Pâques. Donc, il y a deux fonctions. Il y a 4 fonctions. Il y a 4 fonctions. Deuxième niveau, FT31, FT32, FT33, FT34. C'est la fonction de film plastique. Je voulais déformer le rideau de film plastique. Au moins les 2 rouleaux de film plastique. Donc les 2 qui عندنا الشيما. معايا هذا الشيما ديال الريسورس 1. عندكم واحد غولو دو بلاستيك من الفوق وواحد من التحت. هادو هما اللي غاي يفورميو لنا هذاك الغيدو هذاك الفيلم اللي هو شفاف من البلاستيك. La fonction technique est 32. Regrouper, pousser le produit à travers le rideau. شكون اللي غادي يجمع هذاك اللي برودوي اللي هو بالاحمر كما تتشوفوا نتوما دابا كما تتشوفوا في هذاك السيستم اللي عندك دوك ريسورس 1 قبالتكم دابا غادي يجمع هذوك لي برودوي اللي بالاحمر وغادي يدفعهم فيغ لو فيلم بلاستيك. بوسور هو البوسور غير البوسور بوحدو. البوستر مع هذاك الميكانيزم ديالو كامل ياك. وشنو كنا تنقولوا هذاك الميكانيزم ديالو كامل الا رجعتي لي كونستيتيون نرجعوا لي كونستيتيون حاطين حداكم الدوكيمون ولا لا؟ هذا شكون اللي هضر دابا؟ شارجور كونفويور شارجور دابا انا ما قادر نرجع. دابا انا بغيت نرجع غير بالبي دي اف. لاحظوا معايا واش انا نحاول ندوز الباج الثانيه الى بانت لكم الباج الثانيه فين جاوبنا على البيوفر. نقولوا لي بانت الى تعطلات راه ما يمكنليش نرجع. طابلو دو سيرفيس مع البيوفر. بالكم طابلو دو سيرفيس مع البيوفر. ما عرفتش نهضر. كيبانش البيوفر. ما كيبانليش انا في البي دي اف. البيوفر مع طابلو دو سيرفيس كيبان. انا زعما كيبان لي البي دي اف. دوك ريسورس واحد وداك الاخر. دونك راه الكونيكسيون ثقيله راه ما يمكنليش نبقى نرجع انا نقول لكم فين كاين شارجور. هو اللي كاين في الباج الثانيه
description. ها هو كيبان دابا. Les constituants. رجعوا الباج 2 لي كونستيتيون. الا كنتي حال انت البي دي اف قدامك دابا رجع لي كونستيتيون. الكونستيتيون الاولاني شارجور غتلقى تما شارجور ملي تيتكون تتكون من لا طابل دو ريسبسيون ومن البوسور. هذا معايا في دوك ريسورس 1. هذاك الشارجور هو اللي تتكون مناش من البوسور تندور عليه دابا بالصفر مع طابل دو ريسبسيون تندور عليه حتى هي بالصفر. هاد الجوج هادو يسماو لو شارجور. هي شارجور يعني شي شارجي لي برودوي شارجي سو فورم ديال واحد تجمعهم في واحد الجروبمون. هذا هو شارجور يعني شارجي تجمع واحد المجموعه ديال لي برودوي مثلا واحد الجروب ولا واحد ليكيب ديال 12 ولا واحد ليكيب ديال 2 ولا 4 ولا 8 كذا شارجور. دونك كنقيدو هنايا شارجور. خرجنا ثاني كده constitution. دونك ملي تنقولوا شنو هي لا فونكسيون 32 regrouper et pousser. شكون دار لي regrouper هي طابل دو ريسبسيون. شكون دار لي pousser هو البوسور. شكون تيخلي البوسور يدير لنا الموفمون دو ترانسلاسيون هو داك الميكانيزم ديالو موتور اسانكرون تريفازي اللي هو ام 2 مع ريديكتور انكوناج مع الكروا كرانتي. هادو كله مع السيستم ابي فيس ابي. هادو كلهم تيديروا لنا هادو كلهم داخلين فاش داخلين في الميكانيزم اللي تنسميوه شارجور. ندوزو لا فونكسيون تكنيك 33. دابا شكون دار ليا مانتونير لو فيلم دو بلاستيك انفلوبي لو برودوي. شكون اللي غيخلي هذاك الفيلم دو بلاستيك بلاكي مع البلاك دو برودوي. ماشي فيغان ماشي شكون اللي دار لنا المانتونير dispositif de maintien. شكون هو المانتين عطيني الفيران سميتو. الفيران الفيران de دو مانتين. برافو عليك هو الفيران دو مانتين. فيران دو مانتين. فيران دو مانتين. زيد. فونكسيون تكنيك 34. شكون اللي غيحقق ليا شكون هي لا سوليسيون غيحقق ليا سودي كوبي لو فيلم ان بلاستيك. شكون اللي غيسودي كوبي الفيلم بلاستيك chauffage. وسودي كوبي قلت يا سد سو ديكوبر هو الفيران سو ميكانيك دو سودور يكوبي. هو الفيران الفيران سودي دو سودير كوبي. فيران دو اي كوبور. ما لاحظ معايا عندك في دوك ريسورس انا عندك هادشي في دوك ريسورس 1. ما شوف لاحظ معايا الفوق في 3 دي دو لا فاردولوز او عندك فيران دو سودور اي كوبور. هو اللي يحقق لي لا فونكسيون سودي كوبي لو فيلم بلاستيك مانتينير لو فيلم بلاستيك انفلوب دو برودوي. شكون غيديرها هو الفيران دو مانتيان. ما كاينش شي حاجه اكثر من هادشي. ندوزو للكاستيون 5 شين فونكسيونيل. دونك هاد الشين فونكسيونيل بزاف على هذاك الفاصل قبل على هذا الفاصل هذا اللي جاوبتو عليه ولا دوك ريسورس 5 و 6 مع دوك ريسورس اللي هو 3.
دونك ressources 3 5 و 6 غتعتمدوا عليهم باش تجاوبوا لنا على هاد الشين فونكسيونيل. دونك نبداو باول سيستيم تماك هو اكيرير. عندنا لاحظ معايا عندنا اكيرير اكوا لي كونسين مع من اكيرير لي كونسين مع من مع لي غروندور فيزيك. ملي جايين هاد لي غروندور فيزيك لي كابتور شي كابتور اللي هاد لي كونسين من الكوموند دو بيبيتر. الكوموند هي بيبيتر الكلافيي والاكران باش يكون فيها الانترفاس اون ماشين. باش نقول لك كونسين هما التعليمات اللي تيجيو من عند لوبيراتور. لوبيراتور ملي تيبغي مثلا يعطي شي اوامر لا ماشين عن طريق لي كونسين التعليمات. دونك ها هما الكونسين ولي غروندور فيزيك دخلوا الاكيرير. دونك غادي يخرجوا سو فورم دو ولا الكتريك. لما غيدخل من اكيرير اللي غيمشيو شنو هذيك الكلاس اللي هي خاويه Commande chaîne de fonctionnement. fonctionnelle. Commande de fonctionnement. الله يرضي عليك الله يرضي عليك. تماك تيكتبوا لك شنو هما بحال اليمونتي ديستريبيي كونفيرتير ادابتي ترانسفورمي. علاش تمشي شي حاجه بشكل وهي شين دينيرجي شين انفو دانفورماسيون. ما بقيتيش عاقل على شين دانفورماسيون. شنو من بعد اكيرير شين دانفورماسيون. Traité. traité. شكون هو هاد السيستم اللي غيدير لنا تريتي؟ Ou APE. راه في الديسكريبسيون. راه في الديسكريبسيون. شنو هو؟ هضر اي حاجه عندك قولها هضر. ما تنسمعش. لارموار لا بي اي ماشي لارموار. اما تقول اونيتي دو تريتمون اما تقول اونيتي دو تريتمون. على دوك ريسورس 5 ودوك ريسورس 6 هي كبيره هضرت عليها واه تريتي هي وحده المعالجه. انا ارموار نقولوا تريتي عقل مدبر. شحال هادي نعاودها بي اي كالكولاتور اورديناتور. انت فوق ما تشوف في الامتحان ا بي اي اورديناتور ولا كالكولاتور ولا ميكرو بروسيسور هو اللي غيكون في تريتي. صافي ما تزيدش شي حاجه معقلك. unité de traitement. شنو هاد unité de traitement؟ هي API مكتوبة قداش في دوك ريسورس. اسئي ما تحاولش انك تبقى تجمع عقلك. اسئي اللي عطاوك حطو. مشيش تزيد شي حاجه مع عقلك وتمشي غلط. مشي لك النقاط غير في الخاوي. شي معطي لك كتبو. دونك فونكسيون تريتي سيستم هو unité de traitement. ما نكتبش انا unité de traitement. اش غنكتب API جينا API. من بعد تريتي لي chaîne 12 chaîne d'information. من بعد تريتي لي chaîne 12 communiquer. هذا عندكم غير في الكور. بنادم ما حافظش. كومينيكي خارج اوردر. وهاد الاوردر هذا اللي لاحظتي معايا ديما الاوردر كيمشي ديما للديستريبيي. عمرو شي حاجه اخرى كيمشي ديما للديستريبيي. ندوزو للديستريبيي الاولى اللي فيها عندنا اليمونتي. كاتبين اليمونتي وحتى السيستم شكون اللي غادي اليمونتي هو ريزو الكتريك 400 فولت. هي 400 فولت ديال اليمونتي داخله للديستريبيي. انا ديستريبيي انا مازال ما عرفتش شكون هو شنو تيقصدوا تماك شكون هو. واحد شنو كتبين لك في السورتي لا في السورتي فين كاين برودوي ديسوسيي
كاتبين فونكسيون تكنيك 32 ونمشي نشوف شنو هي فونكسيون تكنيك 32. فونكسيون تكنيك 32 شنو كتبت قبيله؟ شارجور. ها هو الشارجور كروسورس 3 وسي حتى دو كروسورس 1. هذاك الشارجور شنو من العناصر ديالو؟ شنو هو العناصر اللي فيه؟ موتور اسينكرون M2 وعندكم دابا في دو كروسورس 3. شارجور قرانا شارجور السميه ديالو شارجور في الديسكريبسيون. ديسكريبسيون رجع لي كونستيتيون باج 2. دابا نتوما ما عطيتو حتى العناء انك تقرا بعدا الامتحان. هذا مده والامتحان عندك ما حاولتيش تفهمو. وجيت باب وجايين عندي لهنايا دابا في الكور في وسط الحصه مباشره وباغيين تفهموا في وسط الحصه. تصعبوا على راسكم والله العظيم. دونك دوك ريسورس 3 هاد الميكانيزم كامل تتشوفوا دابا في دوك ريسورس 3. هاد الميكانيزم كامل واش ندور عليه بالاحمر باش مي غتتبعوه من بعد ما غنسجل هادشي ما غتتبعوه. هاد اللي تندور عليه بالاحمر هذا كامل هو اللي تنسميه لو شارجور مع طابل دو ريسبسيون. عندنا البوسور تيدير موفمون دو ترانسلاسيون دو فا اي فيان. عندك واحد السهم فيه دوبل فلاش وعندنا ديسبوزيتيف دونطرينمون ديال هاد البوسور. شنو هو الديسبوزيتيف دونطرينمون؟ هو اللي غندور عليه بالصفر كامل. هذا اللي تندور عليه بالصفر. Parmi les constitutions عندنا وموتور اسينكرون تريفازي M2 كوبلي مع من كوبلي مع ريك دونغروناج ولاق معاه بولي كوروا اللي هي كرانتي اللي هي موتريس وعاد واحد البولي عاد عندي الكوروا كرانتي اللي هي بالصفر. وهذيك الكوروا كرانتي لاحظ معايا راه لاصق فيها واحد الكوليسو. وهذاك الكوليسو شكون اللي تيخليه يدير لنا موفمون دو ترانسلاسيون دو فا اي فيان في هذا الاتجاه؟ في هذا الاتجاه السهم اللي هو دوبل فلاش. هذاك الكوليسو شكون اللي يخليه يدير ترانسلاسيون ديال فا اي فيان؟ هي الكوروا اللي هي اونكاستري معاه. بمعنى داك الكوليسو راه لاصق مع الكوروا. وشكون تيدور الكوروا؟ هي البوليموتريس. والبوليموتريس ملي تدور الكوروا شنو غيدير هذاك الكوليسو؟ غيمشي ويجي بارابور لاش غيمشي ويجي هذاك الكوليسو بارابور البوليموتريس بولي كوروا موتريس والبولي كوروا سويفوز اللي هي ريسبتريس اللي هي رقم 6. هذاك الكوروا اللي هي بالصفر راه تدور ومادام تدور هذاك الكوليسو تيمشي في واحد الاتجاه معين تيدير ترانسلاسيون في واحد الاتجاه. هذاك الكوروا بالسونس ديالها بمعنى هذاك الكوليسو غير هو يقلب الاتجاه ديالو. يعني الا كان تيمشي من جهه الموتور يعني تيمشي الكوليسو تيدير لنا ترانسلاسيون من البوليموتريس واحد لو سونس في لو سونس انفيرس غيولي الاتجاه ديال الكوليسو في سونس انفيرس. يعني البولي اللي هي سويفوز حتى البولي اللي هي موتريس. الساد وين الساد فين راكم دابا؟ راه مشات لي كونيكسيون. فين راكم واصلين دابا؟ وين الاليمونتي الثاني الصف الثاني ديال الشين فونكسيونيل. صافي هذاك الصف الثاني ديال الفونكسيون غنحاول ندور عليها بالصفر. ها انا تندور عليها بالصفر. كاتبين فيها اليمونتي كاتبين فيها ريزو 400 ديستريبيي ما كاتبينش كونفيرتي كاتبين موتور اسينكرون تريفازي M2 واسمع راه كاتبين M2. وانا من نشوف M2 موتور اسينكرون M2 نمشي نقلب انا في دوك الريسورس اللي عندي انا لقيت موتور مع من هو في انا ديسبوزيتيف في ديسبوزيتيف ديال الشارجور مع الشارجور وراه كاين عندي مع البوستور. مع شكون اللي غيدير لي ادابتي؟ ريدكتور. شكون اللي غادي لي ترانسفورمي؟ شكون اللي غادي لي ترانسفورمي؟ البولي اي كوروا بولي كرانتي. كملها بولي بولي اي كروا كوروا. كرانتي كملتها. كرانتي. وشكون اللي غادي لي ديستريبيي؟
انايا فارياتور. عندي مشكل. علاش عندي مشكل؟ قبل ما نوصل فارياتور انا دابا باقي في دوك ريسورس. ودوك ريسورس 3 انا ما باينليش تماك فارياتور. تنشوف غير موتور ان تريفازي، تنشوف ريديكتور. دوك موتور ان تريفازي يدير لي كونفيرتير، ريديكتور ان غروناش يدير لي ادابتي اللي هي ترانسميتر، وعندي ترانسفورمي اللي هي كرانتي. دونك ديستريبييها انا ما عنديش في دوك ريسورس 3 ديستريبيي. هما ديجا كتبين لكم الفوق، كتبين لكم اعتمادا على دوك ريسورس 1 دوك ريسورس 3 دوك ريسورس 5 ودوك ريسورس 6. ونمشي واحد لدوك دوك ريسورس 5. دوك ريسورس 5 راه فيه داك انا اللعبه نمشي ديال لدوك ريسورس 5 وشوف دوك ريسورس 5 ها هو. الا تيبان لكم دوك ريسورس 5 دابا الا تيبان لكم نشوف فين عندي موتور ام 2. هو موتور ام 2 عندكم لتحت في لافان ديال الباج لاصق عندكم مع ام مع 2 فارياتور راه فيتاس. مع الفارياتور. هو الا شفت هنايا موتور ام 2 وتبعته بقيت راجع، بقى انا راجع من راجع هو عطيني فارياتور دو فيتاس ولكن نكملها فارياتور دو فيتاس نيميرو 1. شنو ما كتبتيش هذاك بحال ما كتبتي والو. علاش خصك تكتب حيت عندنا واحد فارياتور دو فيتاس اللي هو 2. واش مفهوم هكا؟ دونك هنايا نعاود نكتب هذاك الشيء اللي كتبت. دونك هنايا فارياتور دو هو نيميرو 1 adapter réducteur. Donc هذا الريديكتور غادي يبين. لا نكتب ريديكتور شويه مايل هكا. دونك انا ريديكتور وترانسفورمي. شكون اللي دار لنا ترانسفورمي؟ هي بولي كوروا. هي كرانتي. انا جاوبت على من؟ جاوبت على لا فونكسيون تكنيك. هاد لا فونكسيون تكنيك 32 تندور عليها دابا بالخزان. ها هي دابا ندوز لاياش لا لين 3. لين 3 كتبين لنا سمعوا اليمونتي ديستريبيي كونفيرتي ترانسميتر. ما عنديش ترانسفورمي اللي هي لا فونكسيون تكنيك تماك 33. نرجع للفاصل اللي عندك الفوق في كيسيون 4. شكون لا فونكسيون تكنيك تكنيك 33؟ هي مانتونير لو فيلم بلاستيك انفلوب لو برودوي. شنو قلنا تماك؟ شكون اللي دار لنا مانتونير؟ هو فيران دو مانتيان. كتبنا هو فيران دو مانتيان. ايوا صافي فيران دو مانتيان. قلب على الريسورس اليمونتي قال لك باش اليمونتي سورس ديجيبتيك. صافي فهمتها انا. سورس دينيرجي بنوماتيك بمعنى غنشوف غير لي فيران لي ديستريبيتور اللي معاه. دوك ريسورس اللي هو 5 فيه غير لي موتور، فيه غير لي فارياتور، فيه دونك فين غنلقى دابا لي فيران؟ فين غنلقى لي ديستريبيتور؟ دوك ريسورس 6. نمشي لدوك 6 انا لقيت لي فيران ولي ديستريبيتور ولقيت لا بي اي وكل تماك. دونك نقلب قالوا لي ديستريبيي ناقصه. شكون هو السيستم اللي غادي لي ديستريبيي؟ ولكن علم تنقصدو هنا. شنو تنقصدو؟ فونكسيون تكنيك 33 يعني اللي غيدير لي المانتيان. ونقلب هنايا شكون هو الفيران اللي داير لي المانتيان. شكون هو اللي غادي لي هنا المانتيان؟ في 1 ولا في 2؟ في لي فيران تيبان لكم دوك ريسورس 6. لا ما كيبانليش. دونك نتسناو شويه بما يبان لكم دوك ريسورس 6. سير السيد راني فاتح في التليفون. بالنسبه للاخرين تيبان لكم دوك ريسورس 6.
تيبان لكم دوك روسي 6 ما كيبانش السد. دونك الى لاحظتوا معايا هنايا في هذا الكولون هذا الكولون فيه لا فونكسيون تكنيك 33 انا كندور على تبان لكم مزيان 33 هي هاد لا فونكسيون هادي الفاست بارسيال ديال كيسيون 4 كنا قلنا فيران دو مانتيان في لا سوليسيون فيران دو شنو هو الفيران دو مانتيان نمشي لدوك ريسورس فيران دو مانتيان لقيت مكتوبه وحده فيران تماك مكتوبه فيه مانتيان هي في 1 هي فيران 1 ديال مانتيان دونك فيران دو مانتيان هو هذا دونك هذا هو اللي عليه الخدمه دونك شكون هو الديستريبيتور تدير لي لا فونكسيون ديستريبيي تماك مانتيان دي ان ماشي هو دي ان ما نكتب حتى شي حاجه اخرى غنمشي تحت ديستريبيتور ونكتب غير دي ان انا عارفين بان الدي ان هو الديستريبيتور ديال الفيران مكتوبه تماك عندك لاحظوا معايا فيران دوبل وهي كاع مكتوبه عندكم في الكونفير سيستم في ان ونخلي هذيك الكونفير مكتوبه فيه السيستم نمشي نشوف في ان نمشي نشوف فين عندي هاد فيران دوبل اف في ان كنشوف دوك ريسورس 6 دوبل اف في ان شكون اللي دار له ديستريبيي شكون اللي عطاني جي بنوماتيك هو هاد ديستريبيتور دي دونك هاد ديستريبيتور دي نحطو هنا وترانسميتر كي داير ترانسميتر ما عندناش ترانسميتر بمعنى هنايا الفيران تي اجي ديريكتومون على الفيلم دو بلاستيك تي اجي نيشان ما عندوش واحد الانترميديير دونك هنا ترانسميتر هي ديريكت دابا ندوزو اللي بعدها خذوا معايا لا فونكسيون تكنيك 34 شنو هي لا فونكسيون تكنيك اللي 34 قلنا اين تيب فيران فيران سودو اي كوب ها فيران سودو اي كوب في جوج فوالا بيان ومع تيتشانك هو مع الفيران دمانتيان تيتشانكو في نفس الاليمونطاسيون بمعنى بجوجهم تيتاليمونطاو بنفس لينيرجي بنوماتيك عادوا معايا هاد لا فونكسيون اللي ندور عليها بالصفر فونكسيون تكنيك 34 راه هي الفوقانيه هادي فونكسيون تكنيك 34 سودي اي كوبي لو في قلنا فيران soudure et coupure. دونك شكون هو اللي مشينا نقلبوا عليه في دوك ريسورس 6 شنو هو فيران سودور كوبور دوك ما كتبينش ولكن في دوك ريسورس مكتوبه قداش واحد فيران تماك غندور هنايا بالزنق وندور عليه بالزنق فيران سودور كوبور في 2 فيران كوبور سودور في 2 دونك نجي انايا ونكتبها فيران في 2 انا كتبت فيران في 2 شكون الديستريبيتور اللي عطانا لا فونكسيون ديستريبيي هنا ديستريبيتور تماك كاين دي جوج وكاين دوك دي اي واحد و دي اي جوج ار دي اي واحد و ار دي اي جوج كاين دي جوج ديستريبيتور تنهضروا لك حنايا على ريديكتور دي دي بي انيديريكسيونيل ار دي اي هي ريديكتور دي دي بي انيديريكسيونيل اللي تحكم ليا في لا فيتاس سورتي ديال التيج ولا لا فيتاس دونطري ديال التيج شكون تيدير لك ديستريبيي هو لي ديستريبيتور دونك شكون هو هنا الديستريبيتور هو اللي غندور عليه بالصفر هو دي 2 وياه ونجي هنايا نكتب دي 2 وهذوك ما يدخلوش اش تدخلهم هذا تي ديستريبيو هما تي انرجي شنو قامتك انا شكون تيدير ديستريبيي لينيرجي بنوماتيك ديستريبيتور واش نجاوب انا ولا قلت لك ديستريبيتور وما تزيدش شي حاجه معقلك دونك هنايا ديستريبيي دارها الديستريبيتور 2 كونفيرتير دارها الفيران في 2 ترانسميتر ديريكت
دونك ما عندناش افيكتور ولا شي حاجه ولا شي ميكانيزم اللي تيدير لنا ادابتاسيون دو موفمون ديال الفيران. دابا ندوزو لاش لا الديستريبيو ثاني تحتانية. ندوزو لا لين التحتانيه. لاحظوا معايا لا لين التحتانيه راه مجموعه مع اف تي 34 فونكسيون تيك 34. شنو تيقصدوا بها؟ تيقصدوا بها هو داك الالكترود اللي غيسخن ليا اللي غيسخن هذاك الفيلم دو بلاستيك وغيسوديه. فهمتوها؟ تا هو راه عنده سورس دينيرجي عاوتاني، سورس دينيرجي عاوتاني ديالو اللي لاصق ليا مع هذاك الالكترود هو اللي لاصق فاش في الراس ديال التيج ديال فيران في 2. هذاك هو اللي غيسودي الفيلم دو بلاستيك. دونك عنده كونتاكتور وعنده كونفيرتير اللي هي الكترود شوفونت وعندنا ترانسميت اللي هي كونديكسيون. دونك لاحظوا معايا هنا عطينكم لي دوني ما نحتاجوش نشوفوا فيه. ندوزو لاياش ندوزو الكولون اللي بعدو. هاد الكولون غندور عليه بالزنق ليا لا فونكسيون تكنيك اف تي 4. شنو هي هنا لا فونكسيون تكنيك اف تي 4؟ ولا نرجع في غير حنا لا فونكسيون تكنيك اف تي 4 هو في الفاست بارسيال ديال باس 3. رجعوا لباس 3 ديال فاست. دونك الا قلبنا عليه فينا دوك الرصوص غنعتمدوا عليه. كما قال لك اعتمد على دوك الريسورس 3 دوك و 5. الرصوص غنعتمدوا عليه 3 و 5. لاحظوا معايا في 5 دابا لاحظوا معايا كتبين لي في ديستريبيي تماك كتبين لي في ديستريبيي وفارياتور دو فيتاس 2. ونمشي نقلب فين عندي فارياتور دو فيتاس 2. فين لقيت انا فارياتور دو فيتاس 2 ودوك ريسورس اللي هو 5. ها هو عندي فارياتور فيتاس 2 غندور عليه بالخضر. ها هو ولا غندور عليه بالخضر. فوالا دونك شنو تي ديستريبيات فارياتور في ام 3 اللي ما تعطي لينيرجي. دونك غنكتب تماك موتور ام 3 اسينكرون. غنكتب تماك موتور ام 3. لا ما ندير تري فازي موتور ام 3 موتور ام 3 وادابتي هو ريديكتور ا فيس سون فان وترانسفورمي هو رولو بلس طابي. دونك هذا ديال من هذا هو ديال الطابي شوفونت. تيهضروا لك هنايا تيهضروا لك على لا بارتي اللي غتخلي هذاك الطابي شوفونت ديبلاسي البرودوي اللي هو امبالي. فوالا دونك احنا كملنا سهله بسيطه كاع ما كاينش شي حاجه صعيبه. ندوزو من بعد الكولون. واحدة معايا الكولون الاخراني فيه اليمونتي بريزو الكتريك اللي هو 400 وفيه ديستريبيي كونفيرتير هي فونكسيون تكنيك 5. وشنو هي لا فونكسيون تكنيك 5؟ فونكسيون تكنيك 5 رجعوا لي الفاست الاولاني. شكون يقول لي شنو هي لا فونكسيون تكنيك 5؟ فرس retracter le film autour du plat autour du فوالا. شكون اللي غادي دوك انا على تنهضروا على التونيل دو شوف. تنهضروا على التونيل دو شوف اللي فوق هذاك الموتور. نرجعوا سميتو الباج دوك ريسورس 1 هذاك التونيل دو شوف تنهضروا عليها. شحال عندهم فونكسيون تكنيك هذاك اف تي 5 عندها 3 فونكسيون تكنيك. اف تي 3 عندها 3 اف 51 اف تكنيك اف تي 52 اف تي 53. شنو عندنا اول حاجه شوفي لو فيلم اللي هما 3 ريزيستانس. هي عندك تماك كونفيرتير 3 ريزيستانس. عندك كذلك فونتيلاسيون. شكون اللي غيدير لنا هنا الفونتيلاسيون؟ والموتور اسينكرون تري فازي ام 1 مع الفونتيلاتور. وعندنا ريغيلاتور دو تمبيراتور اللي هو تيرموستا. دونك لاحظوا معايا هنايا
عندنا كاتبين تما كونفيرتير. شنو هي كونفيرتير تما؟ شنو هو السيستم ديالنا كونفيرتير؟ هو موتور اسانكرون تريفازي ام 1. ايوا واحد معايا انا نمشي عاوتاني لا انا دوك نعتمد عليه نفسه دوك ريسورس اللي هو 5 نقلبوا على الموتور اللي هو ام 1. فين عندكم موتور ام 1؟ هو ما طالع عندكمش لك ام لتحت. جوج دير ديستريبيوتور. لاحظ معايا ها الموتور ام 1 ولاحظوا معايا ومع من هو عنده نفس لاليمونطاسيون مع من مع لي ريزيستونس لي 3 ريزيستونس. لاحظوا معايا هذوك لي 3 ريزيستونس ار يعني تندور عليهم بالحمر. مازال ما لاحظوا تدور معايا عليهم لي 3 بالحمر. ريزيستونس سميتها 3 ريزيستونس. 3 ريزيستونس ار دو شوف هي مكتوبه في دوك ريسورس 5 لتحت في لو با دو باج. موتور كاين عندنا موتور تريفاز اللي هو ام 1 وحداه 3 ريزيستونس ار كتبين تماك ام 1 موتور دو فونتيلاسيون وكتبين 3 ريزيستونس ار دو شوف. واحد ما عندهم نفس لاليمونطاسيون. الا بقينا متبعين هذيك لاليمونطاسيون الا تبعناها فين غادا حتى ينعدم من غادا عطاونا لاليمونطاسيون. لاليمونطاسيون طالعه حتى الكونتاكتور الا كونتاكتو قولها لي نسمعها. كا ام 2. ايوا كاين ده هو الكونتاكتور اللي داير ليه ديستريبيي. هو اللي عطى لينيرجي الموتور اسانكرون ام 1 وعطاها لي 3 ريزيستونس. دونك غنجي هنا الديستريبيي نكتب كا ام 2. فين هنا الصعوبه؟ ها كاين صعوبه في هادشي. حد الان ما جبتي حتى شي حاجه من بالك، حتى حاجه ما خدمتيها مع عقلك. شي دابا شحال دابا جمعتو ديال النقاط على 7 النقاط ما جبتي حتى شي حاجه مع عقلك. كلشي عندك في الدوك. مفهوم هكا؟ دونك بارك علينا دابا دوزنا علينا 2 ساعتين ونص. نحاولوا انا جو بريفير على حسب هاد الكونيكسيون هادي جو بريفير ندير حصه مع 3 د العشيه هكا ولا ندير مع 2 د العشيه وناخذوا فيها وقتنا والكونيكسيون تكون مزيانه. سينو نبقاو هكا ديما. انا تنبغي مثلا نكتب تنبغي نرجع لواحد الباج ولا نمشي للباج واحد اخر باش نفهمكم. تبقاو عليا لا ما بايناش ما بانش مازال ما بانش. دونك تنبقاو ديما كمعطلين. دونك باش نتوما تحاولوا تزيدوا تفهموا رجعوا للتسجيل اللي غادي تلقاوه عند غتلقاوه هنايا في سميتو في تيمز وغتلقاوه عند الزواني غادي يمونطيه في الدرايف. رجعوا للتسجيل وتتبعوا معايا حيت هذاك الشيء غتتبعوه ديريكت غتشوفوا كيفاش تنهضر وكيفاش تنكتب باش يبان لكم وتفهموا مزيان هذاك الشيء. بهذه الطريقه هذه البي دي اف يوصل لكم هذاك الشيء معطل. هضرتي توصل لكم قبل الكتابه دونك سي نورمال ما غتفهمش شي امور. دونك رجع للتسجيل وعاود تبع هذه الحصه هذه من جديد. دونك الحصه الجايه غنكملوا ليفالياسيون نيميرو 2 ليفالياسيون نيميرو 3 ومن بعد غنعطيكم سوجي اللي هو نيميرو 4. دونك هو السوجي اللي هو جد مهم. نتمنى انكم تجاوبوا عليه. وقبل ما تجيني الحصه ديال السوجي نيميرو 4 قرا مزيان السوجي كامل. قرا لا ديسكريبسيون بريزونطاسيون دو سيستيم. قرا شوف لي دوك ريسورس كاملين. تفاعل معايا في الفيسبوك في الواتساب ولا سميتو في الجروب سونس مات ولا في ميساج بريفي. هضر معايا قول لي استاذ واحد لا كيسيون راه بزاف فيكم اللي يهضر معايا في البريفي. استاذ انا ما فهمتش هادي تنجاوبو. لي زوط خلاص ساكتين. تجي عندي هاد الحصه هادي وعاد فقط توحل في بزاف د الامور. دونك شي حاجه ما فهمتيهاش خلي لي ميساج في البريفي نجاوبك. نحاول انني نساعدك في المعطيات. مفهوم؟ دونك نوقفوا حد هاد ليفالياسيون نيميرو 1 ليفالياسيون نيميرو 2 ليفالياسيون